Salam alaikum. Aujourd'hui, nous allons voir la suite de la continuité. Deuxième partie, غنهضروا فيها على la continuité à droite et à gauche d'un point. غيكون عندنا تقريبا même principe. خاصنا غير نعرفوا امتى نخدموا à droite وامتى نخدموا à gauche. Donc غنشوفوا القاعده اللي عندنا في الدرس اش كتقول لنا. Donc soit x0 un réel qui appartient à l'intervalle ouvert i si يعني عندنا واحد لا كونديسيون si la limite ديال x tend vers x0 plus ملي كنديروا هاد بلس ستادير كنهضروا فيها على à droite si limite ديال x tend vers x0 plus ديال f de x égale à f de x0 même principe ديال la continuité dans un point غير هنا كنزيدوا ديك بلس وفي بعض الحالات نقدروا نشوفوا d'autres symboles بحال هكذا limite de x tend vers x0 f de x وكيرجعوا لتحت وكيديروا x supérieur à x0 دونك تبان لك supérieur à x0 هذه حتى هي كيقصدوا بها à droite يعني نقدر نشوف هاد السامبول يقدروا يديروا لنا x0 فوق من هذيك البلس سواء لقيتي بلس سواء لقيتي x0 تحت منها x supérieur à x0 هذا كيعني لنا à droite donc في هذا الكا هذا on dit que f est continu à droite de x0 par contre si condition اخر il y a que la limite de x tend vers x0 ودرنا لها ديك moins وفي d'autres exemples نقدر نلقى d'autres symboles بهذا الشكل نقدر نلقى la limite de x tend vers x0 وكيديروا x inférieur à x0 سواء لقيتي هاد السامبول سواء لقيتي x0 موان هذا كيعني لنا لا غوش اذا لا دغوات غنديروا فيها بلس لا غوش غنديروا فيها موان d'autres exemples نقدر نلقى لا دغوات دايرين فيها سامبول supérieur ونقدر نلقى à gauche دايرين فيها سامبول inférieur donc في هذا الكا هذه si limite de x tend vers x0 ديال f de x égale à f de x0 on dit que f est continu à gauche de x0 اذا هاد les exemples اللي غنشوفوا غيكونوا la continuité à droite ou la continuité à gauche وعندنا واحد لا remarque plus important اش كيقولوا لنا فيها si f est continu à droite de x0 au même temps il est continu à gauche de x0 on peut dire في هاد لا سيتوياسيون هادي بان f راها continue en x0 دونك هاد القاعده باش نفهموها مزيان خاصنا نديروا ليها واحد ليكزامبل دونك هاد ليكزامبل ديالنا غتبان لكم لا فونكسيون f مكتوبه بواحد الطريقه يعني غريبه عليكم دونك انا قبل ما نشرح الاسئله بعدا خاصني نشرح لك هاد لا فونكسيون اش كتعني لك انت وكيفاش خاصك تتعامل معها دونك هاد التيب دو فونكسيون هذا كيتسمى فونكسيون ديفيني بار بارتي يعني كيف ما كتشوفوا هادو راه ماشي دو فونكسيون هذا كتسمى فونكسيون وحده غير هي ديفيني بار بارتي انا غنشرح لك اش كيقصدوا بديفيني بار بارتي دونك كيف ما كتشوفوا فيها بروميير بارتي دوزيام بارتي بروميير بارتي كتبان لك واحد لا فونكسيون راسيونيل قدام هاد لا فونكسيون راسيونيل حطوا لينا واحد لانترفال هاد x supérieur à 1 راه بالنسبه ليا انا سي ان انترفال علاش كار ملي كتبان ليا x supérieur à 1 هذا راه واحد لانترفال كيبدا من 1 حتى لبلس لانفيني اذا عندنا واحد لا فونكسيون قدامها واحد لانترفال وكتبان ليا الدوزيام بارتي عندنا دوطر فونكسيون اللي هي بولينوم وحتى هي قدامها واحد لانترفال x inférieur ou égal à 1 c'est-à-dire هذا واحد لانترفال من موان لانفيني ل 1 و 1 خصو يكون فيرمي كار عندنا هنا égal دونك هنا سميناها فونكسيون ديفيني بار بارتي لان هاد لا فونكسيون هذه فيها دو بارتي البارتي هنا كنقصد بها انترفال اذا عندنا هاد لا فونكسيون ديفيني على هاد لانترفال اللي قدامها وعندنا لا فونكسيون ديفيني سور لانترفال اللي قدامها اذا نقدروا نقولوا بان هذه واحد لا فونكسيون ديفيني سير دو بارتي كان ممكن نشوفوا 3 بارتي سي نورمال عادي
دونك انا خاصني بعدا نعرف نتعامل مع هاد لا فونكسيون هادي. دونك ندير واحد لي زيكزامبل بساط. مثلا الا بغيت انا نكالكولي ليماج ديال 1 مثلا، الا بغيت نكالكولي ليماج دو 1 كيبان لك 1 كاين الفوق و 1 كاين لتحت، تقدر هنا تلف تقول فين غنحسب ليماج دو 1. دونك ليماج دو 1 كتحسب في الانترفال اللي كيكون فيه او ايغال، بحال هنا كاينه انفيريور او ايغال ا 1. اذا ليماج دو 1 كتحسب هنا مره واحده، ماشي كتحسب بارتي 2 بارتي 1، كتحسب بارتي وحده صافي. نقول لك مثلا اعطيني ليماج ديال 5، ماشي غتجي وغتحسب ليماج دو 5. برومييرمون خاصك تشوف 5 اين انترفال كاين. دونك بالنسبه لينا 5 كاين في هذا الانترفال، علاش؟ كار 5 راه سوبيريور ا 1. اذا دونك ملي 5 كاينه في هذا الانترفال، الا بغينا نحسبوا ليماج دو 5 خاصها تحسب في هذه لا بروميير بارتي، ماشي في الدوزيام بارتي، وماشي كنحسب فيهم بجوج. باغ اكزومبل طلبت منك لا ليميت او فوازيناج دو بلوس لانفيني، ماشي غتجي وتحسب الليميت، خاصك تعرف فين غتخدموا. اذا بلوس لانفيني الى انترفال كاين، بلوس لانفيني كاين في هذا الانترفال x سوبيريور ا 1. دونك لا ليميت بلوس لانفيني تحسب بارتي 1. طلبت منك لا ليميت في موال لانفيني، موال لانفيني كاينه في بارتي 2 اللي انفيريور او ايغال ا 1، يعني ليميت في موال لانفيني خصو يتحسب هنا. اذا دابا هاد الداله بعد ما تعرفنا عليها نجاوبوا على هاد لي كيسيون اللي عندنا. اول كيسيون قالوا لنا étudier la continuité à droite de 1. مزيان. دونك هنا premièrement ملي غنبغي ندرس لا كونتينيتي ا droite ديال شي عدد، دونك القاعده ديالنا كتقول لك خاص الليميت او فوازيناج داك العدد بلوس يعني ا droite يكون كيساوي ليا ليماج. دونك هنا هذا انفيريور وهذا سوبيريور وهذا انفيريور. دونك فمي بالك السامبول سوبيريور بالنسبه لك انت ديما هو ا droite، وفمي بان لك السامبول انفيريور بالنسبه لينا هو ا gauche. اذا هذه غناخذوها قاعده، الا بغينا ندرسوا لا كونتينيتي ا droite دو 1 غنخدموا في البارتي اللي فيها لو سامبول سوبيريور. دونك حنا غناخذوا هذه لا فونكسيون ديالنا وغنحسبوا ليها الليميت في 1 وغنديروا ديك بلوس ستادير ا droite، وغنحطوا لا فونكسيون ديالنا و ميم طون القاعده كتقول لك خاصك تحسب لا ليميت و ليماج. دونك ملي غنبغي نحسب ليماج دو 1، ليماج دو 1 ما عندها حتى شي رابور ب ا droite ولا ب ا gauche. دونك ليماج دو 1 كتحسب مره واحده في البارتي اللي كيكون فيها 1 انكلو في داك الانترفال. دونك هنا 1 راه ما داخلاش في الانترفال، ولكن هنا ملي كاينه او ايغال يعني 1 راه داخل في الانترفال، ستادير راه ليماج دو 1 غتحسب مره واحده هنا. عندك شي واحد يمشي يحسبها الفوق، كنحسبوا ليماج دو 1 في البلاصه اللي داخل فيها واحد في الانترفال، هي هذه. دونك ليماج دو 1 او كاري بلس 4 عوضنا اكس ب 1 عطاتنا 5. اذا ها ليماج عندنا، خاصنا نشوفوا دابا لا ليميت باش نعرفوهم واش كاينه واحد ليغاليتي ولا ما كايناش. دونك ليميت دو اكس تون فيغ 1 بلس، هنا اولا نديروا واحد التعويض بسيط، غنشدوا اكس غنديروا بلاصتها واحد، دونك كلشي كيعرف الحساب، غنلقى 0 على 0 فورم انديتيرميني. دونك خاصنا نديرو فاكتوريزاسيون، وراه ما يمكنش تخدم معايا هاد الدرس حتى تمشي تشوف الدرس ديال لا ليميت ضروري. اذا هنا غنخدموا فاكتوريزاسيون اكس موان زعما ما غنقربش ليها، فاكتوريزاسيون بالميثود اللي شرحت لكم في لا لين كتخدم اون لين بحال هكا. غنديروا هنا اكس موان، عندنا لا ليميت في 1 كنحطوا 1. هاد بارونتيز الاولى كنحطها من عندي والثانيه خاصني نحسبها. قلنا في الفيديو ديال لي ليميت كناخذ الاول مع الاول وكندير لهم لا ديفيزيون، اكس او كاري ديفيزي سير اكس غتعطينا اكس. غناخذوا الاخر ديال العمليه
مع الاخر ديال القوس وعاوتاني غنديروا لا ديفيزيون موان 4 ديفيزي سور موان 1 غتعطينا بلس 4. دابا هادو اختزال كيبقى عندنا x بلس 4. دونك دابا غنديروا التعويض نعوضوا x بواحد، 1 زائد 4 كتعطينا 5. اذا لا ليميت عطاني 5 و ليماج دو 1 عطاتني 5. دونك ليميت on a limite de x tend vers 1 plus de f de x égale l'image de 1 كلشي égale à 5. Donc on peut dire بأن f est continu ولكن غير à droite de 1. إذا هذا كان لا ريبونس ديال première question. بالنسبة للدوزيام كيسيون قالوا لنا étudier la continuité à gauche de 1. ميم برانسيب يعني غنخدموا بهاد الرولاسيون هادي. أول حاجة خاصنا نحسبوا لا ليميت دو إكس طون فيغ 1 وكنديروا ديك موان اللي كتعني لنا حنا لا غوش دو 1. دابا اش من فونكسيون غنخدم بها؟ ملي كيقولوا لي لا غوش كنمشي للسامبول انفيريور. إذا هذه هي لا فونكسيون اللي غنخدم بها وغنحسب ليها لا ليميت. دونك لا ليميت هنا غيكون غير تعويض شي حاجه بسيطه. اون فا رومبلاسي اكس 1 غتولي عندنا 1 او كاري بلس 4 ستادير غتعطينا 5. او ميم طون خاصنا نحسبوا ليماج دو 1 اللي حنا فايتين حاسبينها في البروميير كيسيون. دونك ليماج دو 1 ما عندها علاقه لا بلا غوش لا بلا دروات، عندها علاقه في البلاصه اللي كيكون فيها ان كلي في الانترفال، يعني في البلاصه اللي كتكون فيها تساوي 1 أس 2 عوضنا اكس بواحد زائد 4 كتساوي لنا 5. اذا هنا ليميت كيساوي ليماج. دونك نقدر نقول ليه puisque limite de x tend vers 1 moins de f de x égale f de 1 égale 5. Donc, f est continu à gauche de 1. إذا لقينا في première question بأن f continue à droite. Deuxième question لقينا بأن f continue à gauche. Troisième question قال لك est-ce que f est continu en 1. هنا غادي نرجعوا لديك لا رومارك اللي درنا. لا رومارك قالت لنا si condition si f continue à gauche et à droite de x0 automatiquement f راها continue في x0. هي ديك اللي عندنا دابا. puisque حنا عندنا f لقيناها continue à droite de 1 et continue à gauche de 1, donc on peut dire à la fin f est continu en 1. إذا la réponse ديال la troisième question غتكون واحد la phrase puisque f est continu à gauche et à droite de 1, donc elle est continue en 1.